يشفع لسيئاتك. الحسن ما هو عنه فالحب يعفيك. لو التواضع والوفا من سماتك بعت الحبايب كلهم دين وشريك. ليته تعذر كان ما هو من لام بعد ما شاف الدرب يصير دربين أشوى عليه شوى. أبي ديرة من دون هالاتصال يضيع وجو خلا تطرق ضلوعي لسانيسه. قلبي من كثر ما هزه الشوق والتلويع بقد راحته واغلب شعوره وحاسيسه حلالاه. يبهى والضباب يا نغمة الأوتار يا عز الموسيقى والطبول يا ضحكة الأحباب ما بين التغلي والعتاب يا عنفوان الخيل يا وقفات ماضية. هنا سأسكت قليلا، هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الكبير. يبهى والضباب يا نغمة الأوتار يا عز الموسيقى والطبول يا ضحكة الأحباب ما بين التغلي والعتاب يا عنفوان الخيل يا وقفات ماضية.